شلونك؟ الله يوفقك، رحم الله والديك يا طيب. ايش عندك اليوم؟ شنو والله اليوم الاسعار؟ عندنا هذا الدجاج. هاي. هذا الديج 15. ديج 15، ديج. زوج 30. زوج هذا 30. الديج الابيض هاي بالسنه 10,000، هذا الديج 15,000. هذا ب 15,000. اي، لان الدجاج على 15. دجاج على 15,000. هاي ابو رقيبه 15. ب 15. هذا بيض مال بش 4,000. 4,000 هنا، 4 اليوم. لان البسيبسات. بيش. لان الفحل ب 30 واللتين 35. الفحل ب 35. هاي اللتين 35. دجاجات على ايش قد؟ الدجاجات على 15. دجاجات فيها على راسي 15. وفيها عرضي. اليوم السوق شويه بي شويه، العالم بالزياره وماكو حركه. اي والله احسنت، رحم الله والديك يا طيب. اكو ب 11، اكو ب 12، هذا الموجود بسوق العزيزين مثل ما تشاهدون. هاي البسيبسات على ايش قد؟ اكو نفاية على 25، اكو حل 35، هاي الوحدة على 1000 ربع مال البط. هاي دجاجة برامة على 70. هاي ب25 هي وفرخة، بيها فرخات. لأن الوحدة على 20,000، ديج ودجاجات. هاي ب40,000. هاي ب65 وهذاك 35، هذا 65 الأبيض. هذا بيش ب10؟ ب10 هذا؟ هذا ب13,000، هذا بيش؟ هذا ب13,000، اليوم ديوش على 13,000. لأن ديوش يعني دجاجات. هذا بيش؟ تك ب3، زوج ب6؟ بلي بلي. تك على 1000 عمي. تك على 3. تك 3. تك ب3، زوجة ب6000 دينار. ب2000؟ تك على 3000 دينار. تك على 3. زوجة ب6000 دينار. اليوم الزوج على 6000 دينار هاي التور. اكو على 5، على 6 هاي التور. هاي الزوج على 6000 دينار. تك على 3 هاي التور. ترى دوبنا نتور تك على 3. تك على 3، الزوج ب6000 دينار. وين وين؟ هاي ب4. زوج على 6000 دينار هاي التور. هذا ب5000 دينار. هاي ب1000 دينار هاي الأغرابية. أرافل جبت لكم اليوم. 15 زوج. الزوج على 15، هذا السنتلايت الزوج على 100. سنتلايت. ايه سنتلايت يا معود. هاي ب5 زوج. على 8، على 7. اكو على 10، على 8 زوج. هذا سوق العزيزية مثل ما تشاهدون، احنا في قضاء العزيزية اللي يبيع الحمام والدجاج مثل ما تشاهدون. هاي الزوج على 15 افراخ. تك على 1000، تك على 1000 دينار. دق على 4000 دينار. دق على 3 الزوجة ب 6000 دينار. هاي التوم. هاي الزوجة حمر على 15000. زوجة 15000 هاي الحمار. هاي الغرابيات على 10 والصفرة هذا ب1000. هذول ب 13000 هاي الصفر. بني الزوج على 12000 هاي الغرابية. بني الزوج ب 12000. هاي الزوج على 3، دق على 3 الزوج ب 6000 دينار. هذني ب 20000 هاي العرايس. زوج ب 15000 العرايس. زوج ب 15000. هاي التك على 3000 دينار، الزوجة ب 6000 دينار. يا الزوج تك على 3. هذني ب 20 بصافة. هاي مال هاشمي الزوج على 7000 دينار. هاي التوم. بنيت على ايش قد؟ حبيبي بنتك على 10. بنتك على 10000 دينار. بني على ايش قد؟ كم سعره؟ بني ب 5000. بني ب 5000. بني على ايش قد؟ بني الارافل البيض ب 20. ارافل ب 20؟ اي ذني البيض وذني تك ب5. ذني طيور حبرات. ليش بني؟ ذني الزوج ب 20. ذني الزوج ب 20000. هاي 2000 التك؟ الزوج على 5000 دينار. الزوج على 10000 دينار. الزوج على 10000 دينار. هاي الزوج ب 15000. هاي ب 5000 دينار. تك على 3 الزوج ب 6. مني على الشومريات ايش قد؟ الشاملي ب 10000 دينار. والزاجل؟ مو للبيع ذاك الزاجل. هاي الزوج على 10000 دينار. هاي الزوج على 10,000 دينار الزواجل.